ملي تحس راسك غارق في شي مشاكل كبيرة وتحس في راسك بواحد الحالة ديال القنوط وديال الياس وديال البيبان كاملين مشدودين في وجهك، ما تفقدش الامل بالله سبحانه وتعالى. في اقبح ديال الحالات واشد يعني اللحظات اللي هما صعيبين علينا، الله سبحانه وتعالى كيقدر ينجينا فيهم. الرسول عليه الصلاة والسلام كان ملي كيكون عنده شي مشكل كيقول انا عبد الله ولن يضيعني. والله سبحانه وتعالى كيقول عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. يمكن واحد المشكل اللي وقع لك ربي نجاك ماشي مشكل اكثر منه، او تلاقيتي شي ناس اللي ما كنتيش كتوقع تلاقاهم، او وقعت لك شي حاجة مزيانه في وسط هذيك الحاجة. الله كيقول امن يجيب دعاء المضطر اذا دعا ويكشف السوء. علاش الله اي مشكل كنجبرو كنسميوه ابتلاء، كنسميوه ابتلاء او كنسميوه امتحان. والرسل الانبياء كاملين تمتحنوا، واش حنا غنكونوا اكثر منهم؟ واش حنا غنكونوا احسن منهم؟